وتذكر دائما أن الموت منا قريب، والله علينا رقيب، وجهنم قعرها بعيد وحرها شديد. الموت يعمنا والقبر يضمنا، وإلى الله نرجعنا. يا من بدنياه اشتغل وغطه طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صدوق العمل. الدنيا خائنة كذابة تضحك على أهلها، من مال إليها بلي فيها، ومن مال عنها سلم منها. هي كالحية لين لمسها قاتل صمها، لذاتها سريعة الزوال، وأيامها تمضي كالخيال. فاشتغل فيها بطاعة الله ولا تغفل عن محاسبة نفسك. أرجوك في ليل الطويل يا رب تولين الجميل، وأنا بآثام علي رحمك يا رب العباد. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. وتزينوا اليوم العظيم يوم لا تخفى منكم خافية. من أطاع الله وهو يبكي أدخله الله الجنة وهو يضحك. اغفر ذنوبي يا كريم، وارحم عبيدك يا رحيم، جودا من الفضل العميم رحمك يا دخل القبر بلا سبب، كان كمن ركب البحر بلا سفينة. يا رب ها جئت عبدا راغبا في باب جودك تائبا، رحمك جئتك طالبا. وإن ركبتك قتلتك، وكفر أناس ركبتهم الدنيا سددت أعناقهم وقصمت ظهورهم قتلتهم، كفروا بربهم فيها لأجلها. غريب مستجير وأخاف من نار السعير، وأنا ضيعوا الواجبات، انغمسوا في المحرمات، اهملوا الطاعات، وضعوا في الحفر، رب عليهم التراب. منهم من اكلته الحشرات واخرجته قدرا. يا رب حب المتابة في الفؤاد، وانا عبيد لذنوب رحمك، رحمك يا رب العباد. عذاب دائم، ظلمات، رائحة ندمة، يقال للأرض ارتدمي عليه، ويرى مقعده في جهنم، ديدان وحشرات.